صدق خايف على المذهب وتعرض حفلة بالملعب، وصدق اصل السوالف هاي تخلي غيرتك تغضب وما تقبل ولف يا حف. بارضنا شلون يعزف ضيف، بس تقبل على طفله تجدب عز ظهر الصيف، وجاهل ما كيسر قلبك من شفته بزباله يعيش. عقلكم بعد وين يصير، اخاف يخوني التعبير. خب حكيت لكم اياها بطور حسيني صدع وترس السماوات والارض. بري منكم الحسين عليه السلام وولاده، وبري منكم محمد وآل بيته وصحابته. صرتوا تحجون هسه بالدين ولكم سويتوا طين من 2003 لحد هذا اليوم.